تكونوا بخير نتوما تشاهدوا هذا الفيديو. ان شاء الله غادي نفصل هذه الجلابه، غادي نخدمها بالراندا. غادي نوريكم كيفاش تفصلوا الجلابه الداخل في الخارج باش كتعطيني ال évasé من التحت. المهم تنشدو الثوب، تنتنيو على جوج. ها هو الحواشي تيكونوا على بعضياتهم، ها هو الحواشي مسدود من هنا مسدود، تنطويوه على جوج. الحواشي هو اللي غيخرجوا لنا هاد البلاصة غتخرج لنا لقدام. تنعبروا الطول، عندنا 47 في الطول، مترو و47، مترو 47 عندنا. ها هي فين درناها، عندنا طول الصدر، عندنا طول الصدر 42. ها هي. تندخلو دابا داكشي اللي عندنا في الصدر، عندنا 33، راه مقسوم هادشي، ماشي راه مقسوم. تنحيدو هاد الحاشية حيت غادي نحيدوها في الخياطة، تنحيدوها تنديرو 33. هنا الحزام، هذا الحزام تنديرو 31، ها هي 31. تنطلعو ب17، تنطلعو ب17، تندخلو 33. ها هي هاد الحاشية ما حاسبينهاش، ها هي تنطبعو هنا، ها هي تنهبطو 22. عندنا الورك فيه 35، 35. ها هي. هنا عندنا الكتاف، الكتاف فيهم 43، يعني غادي نديرو 22، غادي نديرو 22 سنتيم. ها هي 22. تنجيو تنهبطو ثاني ب22 وتنديرو نقطة، حيت غادي يجينا مربع. هذا هو باش تيشد لينا العبار ديال الكتاف ديال الدورة ديالكم. ثاني تندخلو من هنا ب22، ها هي جاتنا نفس النقطة. هنا عندنا تنديرو 8 خارج على الحاشية، 8 ها هي النقطة. كنهبطو 3، ها هي غادي نديرو ليها كنزديوهم. ثاني في الكتاف تنهبطو هنا ب3، ها هي ها النقطة. ثاني تنزديوهم. تنزديوهم هكا، ها هما، ها هو الزدا. ثاني هنا تنهبطو باش يجينا هذا مستقيم، تنديرو ليه هكا مستقيم، ولكن هنا تنطلعو بجوج سنتيم، بجوج سنتيم. هنا تنجيو للوسط تندخلو بسنتيم، سنتيم. دابا حنا غادي نزديو هاد النقط هادو هادي ديال الصدر، غادي نزديوهم باش نطلعوهم من هنايا هكا. حنا زدينا مع النقطة اللي طلعنا بجوج سنتيم من هنا، غادي تخرج لنا على هذا، وغادي تخرج لنا عند هذا السنتيم هذا، وغادي نخرجوا النقطة ديال الكتف باش ما تيجيناش ديك التعبينه في الصدر. على هاد الدخلة هادي تجينا مزيانه. وهاد النقاط هادي غادي نزديو ثاني هادي ديال الحزام مع نقطة ديال الصدر هكا تنزديوهم. دابا غادي نحطو المسطره ال évasé داكشي اللي بغينا نديرو. هي راه اغلب اسميتو تتكون 40، ولكن حنا غادي نزيدو، غادي نديرو مثلا 45 في ال évasé، 45 اللي غادي نديرو في ال évasé. ها هي 45. دابا حددنا النقاط. دابا غادي نشدو هاد المسطره هادي وغادي نشدوها هكا باش ما تجيناش ديك التعبينه خارجه هكا. تنشدو دابا هاد النقطة نزديوها مع ديال الورك، كنزديو هاد النقاط هكا. هكا. دابا غادي نقطع. دابا ملي شدينا العبار مزيان ديال القدام وقطعنا حاجه، مني هبطنا في هذه الرقبة بثلاثة تنهبطوا بتسعود باش تجينا الدورة ديال القب. ها هي تسعود تسعود، وتنزيدو النقاط هكا، تنزيدو النقاط القدام وما اللور تنهبطو غير ثلاثة. هذه القدام وما اللور كنهبطو ثلاثة. دابا غادي نقطع، غادي ندير ديال الرقبة اللي تيلصق فيها القب، وغادي نقطع. صافي دابا حنا كلشي مطراسي، راه غادي غير نتبعو داكشي اللي طراسينا. صافي دابا حنا غادي نقطعو ونهبطو كلشي نكملو. وعندنا حاجة هنا باش الجلابه ما تجيناش طايحة من القنات، عندنا تنطلعو ب4 سنتيم، ب4 سنتيم، 4 سنتيم. ها هي. ها هي النص خرجات. دابا غادي يجينا ساهل الجهة اللورانيه باش غادي نفصلوها. غادي نحيدو واحد، ها هما دابا جوج. غادي نقادو الثوب. عندنا دابا هاد الجهة اللي كنا فصلنا عريضة من هنا اللي درنا فيها 45، هنا 45، غادي نديرو العكس. دابا غادي نديروها هنا، هاد البلاصة اللي بقات لينا واسعة غادي نديروها هكا. غادي نشوفوا البلاصة ونخرجوا هذيك الحاشية باش ما يجيناش هذاك سميتو زيد، الحاشية خارجه ما كايناش في الحساب. وحنا دابا غادي نخرجوها من هنا ونقادو الثوب. هي خارجه لنا 2 سنتيم ديال الحاشية. هنا ها هو فين وقف لينا، صافي وقفنا في الثوب. صافي هنا فين جاتنا دابا غيجيني تقطع ساهل. هنا قلت لكم قبيلة غادي هنا اللور غادي نهبط غير 3 سنتيم. ها هي غادي نطبع عليكم باش تبان. ها هي راه كانت هكا، لكن انا غادي نهبط 3 سنتيم ونخرج هنا بالكتف. صافي وتنتبع. ها هي الكتف. صافي تنبقى دابا هذا تيجينا ساهل هذا اللور على القدام، حيت تشدي فيه العبارات كلهم. صافي دابا فصلنا الجوية ديال القدام، الجوية ديال الخلف، الجهة ديال الخلف. صافي دابا غنفصلوا الكمام. داك الطرف اللي بقى لينا هي عندنا في الطول ديال الكم عندنا 62. تنخليو 2 سنتيم على حساب التكفيفه، تنطبعوا في 62 ونزيدو 2 سنتيم. تنشدو هذاك راس ديالكم عندنا فيه 16. ترجعوا لهنا داكشي باش اللي درنا للكتاف 22 غادي نهبطوا به هنايا 22 هكا. تندخلوا ب 14 هكا. تنجيو من هاد النقطة هادي لهادي تنزديو هكا. حنا حاجنا غير في 27، منزيدوش هداك الشيء هكا. تنديو خط تنشدو بعدا هذاك ديالها، غادي تنديرو نقطة الوسط هنا، تنخرجو بسنتيم، تندخلو بسنتيم، وهنا تنخرجو بسنتيم. ها هي، هذا داخل هذا خارج. تنزيدو النقاط. هكا حنا زدينا النقاط. غادي نحدو دابا، نجيبو هادي هاكي. دابا غيخرجوا لنا الكمام بجوج حيت متني الثوب على 4. وهنا راه غادي نعبر الدورة ديال الدراع، عندي فيها 22. ها هي هاكم يتفصل. دابا هاد الطرف اللي بقى هو مناش غنخرجوا القب، حيت بغينا يجينا مسدود. عينا كان الثوب ناقص وكانت السيدة عامرة ولا شي حاجة اللي راه يقدر يخرج لنا مفتوح من هنا من اللور، ولكن دابا غيخرج لينا ان شاء الله. عندنا 40، غنديرو 40. ها هي نديرو نقطة هنا 30. هي هنا غادي ندخلو ب 14. غادي نجي دابا لهنا ونشد قباله ديال هادي، ديال هاد النقطة هادي، غادي نشد صافي هكا. غادي ندير نحدد، غادي انا عندي هاد النقطة ديال القب، غادي نشد من هنا غادي نحدد. هي عندي هنا ثاني النص، نص. هنا تاني غادي ندخل بسنتيم، هنا نخرج بسنتيم. هذا بحال الشكل ديال الدورة ديالكم تيجينا. غادي نزيدو النقط.